من اسهل السيارات اللي تقدر تركب لهم boîtier Eaton. الفيديو غتولي محترف في هذا النوع ديال السيارة اللي تولي تركب فيها ال boîtier Eaton، انك تسد télécommande ويطلعوا الجيجان auto. حنا كنتواجدوا في فاس، حي الرياض، حدا المدرسة ديال برادر. اصدقاء، كي دايرين؟ بخير؟ الدرس ديال اليوم غيكون على السيارة ديال الفيات. الفيات وشنو خصها؟ خاصها ال relais ديال Eaton، لانك تسد الطوموبيل يطلع الزاج. بالنسبة للسيارة الفيات راه هي هذه، اللهم بارك. غنوريكم الاخوان كيفاش تركبوا ال boîtier Eaton. يعني صراحة الله، هاد السيارة هذه لاحظت بانها من اسهل السيارات اللي ركبت لهم ال boîtier Eaton. بالنسبة لهاد ال boîtier هذه، دابا الناس تعرفوا كيفاش الطريقة تركبوها في هذا النوع ديال السياره، في النوع ديال الفيات. واخا بالنسبة للبوطونات عندها هنا، بزاف ديال الناس غيمشيو يبغيو يركبوها هنا، وين فاش تجي هنا تلقى داكشي électronique، يعني ما عندك ما تركب هنا، ما تجبد. الا جيتي تجبد هنا راه خصك تخربق هنا وتخربق في ال boîtier. بالنسبة للطريقة كيفاش غادي تركبوها، غتحاولوا تقلبوا على الخيوطه ديال الماطر، يعني ماشي ال signal اللي جاي من البوطونه لل BCM. غتحاول تقلب الخيط اللي غادي من ال BCM لل moteur ديال الزاج. بالنسبة للموتور ديال الزاج راه كيكون في البيبان، يعني انت غادي تجي. وحاجه اخرى عاوتاني، انت فاش تسمع بان الخيط اللي جاي من ال BCM وغادي للموتور، ما تجيش direct لل moteur وتحل الموتور، لا، غتجي لل boîtier. خير مثال، غتجي ال boîtier، غتركب كلشي في ال boîtier ديالك وغتخدم ناضي، عكس الا جيتي انك تاخذ l'installation من هنا، فراه خصك تجبد l'installation من هنا وتدوزها لهنا وتجيبها لهنا، وكذلك الجهة الاخرى خاصك تجبد l'installation من تما وتبقى جايبها جره جره حتى لهنا. وعلاش اخويا غتعذب راسك؟ يعني هادشي اللي كنعاود لكم انا déjà الصنايعي راه طاح فيه، يعني السيد مول السيارة مشاو كيحلوا له هنايا، يعني داروا له واحد الخبيشات وما عجباتوش الخدمه، مشى بغى عاوتاني يحل ال garniture، قال له مول الطوموبيل صافي اخويا غير هدا. يعني بان له الصديق يعني كيديراطي، ما واثقش في راسو. هادشي اللي كاين الخوت. وحاجه اخرى عاوتاني، راه اول مرة غنركبها في هاد السيارة هادي، فهمتوا؟ اول مرة غنركبها في الفياط. هادشي اللي كاين، غير بالعقل، كلشي كيركب، كلشي كيتفتح. يعني حنايا جبدنا l'installation، جبدناها غير من هنا، يعني l'installation اللي غنحتاجو ها هي كاينه غير هنا. علاش غنمشي نحل ال garniture ونزيد على راسي الخدمة وغنقدر ندوخ؟ مع من غندوخ؟ بحال دابا التدواز ديال هنايا الخيط، يعني غادي يدوخك. كيفاش عاوتاني غتجرو من تما حتى لهنا؟ يعني غتكون شوية ديال الدوخه. من الاحسن خدم في بلاصة وحده. ملي كتخدم في بلاصة وحده امور كاملة كتسهل. واخا اخوتي، ندخلوا في الشرح من بعد. كنتمنى منكم انكم تبارطاجيو الفيديو وسمحوا لي على الصوت، راني مروح. بالنسبة لل boîtier ديالنا، عندنا جوج خيوط اللي هما اساسيين اساسيين، اللي هما هادو plus و la masse، كيكونوا الوسط. كنتي متمكن انك تركب ال boîtier بلا ما تشوف ال schéma، راه غتركبها. كان خصك ضروري تشوف ال schéma، راه ال schéma كتجي هنايا، ها هي، فهمتي؟ فيها كلشي. انا ما كنخدمش بال schéma، كنخدم بلا schéma. خلاص، المحترفين كاملين كيخدموا بلا schéma، ماشي غير انا، المحترفين كاملين كيخدموا بلا schéma. عندنا هاد الوسطانيين هادو ما يدوخوكمش، هادو كيكونوا ديال l'alimentation. masse direct ها هو، plus ها هو كاين هنا. عندنا ال signal. من بعد ما كتركب ال plus و la masse، شنو كدير؟ كتجي لهاد الخيط هذا القهوي، كتعطيه la masse وخلاص، كيخرج لك هو في هذا الخيوط. باش تاكد انت اين خيوط اللي غدير، لحقاش هاد ال boîtier ديال ربعه البيبان، حنا خدمناها غير لجوج، يعني قطعنا هذا وقطعنا هذا، هادو ما خدامينش. بالنسبة الى عطيت لهذا l'alimentation، هذا هو اللي غيمشي للقفل، هذا هو اللي غيمشي. بالنسبة فين غيمشي؟ غيمشي لهاد البوطونه هادي، باش الا سديتي غادي يعطي l'ordre لل boîtier باش تطلع الجاج. هو هذا قلنا غتعطيه انت l'activation باش تشوف اين خيوطه هادو اللي غيخرجوا لك les masses ولا غيخرجوا لك ال plus. بحال دابا انا كان عندي ال système كيخدم بال plus، يعني خدمت هذا وهادو الزرق. بالنسبة الى عطيتي وكانت عندك الطوموبيل كتخدم ب la masse، راه غتولي تخدم بهادو اللي قطعت وهذا. واخا الخوت، هادو قطعناهم، يعني ما خداميناش، حيت حنا عندنا السيارة كتطلع بال plus. شنو جينا قلبنا على الخيوط اللي غيمشيو للماطر، اكتشفناهم انهم هما هادو، ها هو قهوي، وعندك هذا نقولوا حنايا بنفسجي وفيه خط ابيض، هذا هو ديال هاد الجهه. قطعناهم على جوج جهات، وهنا دخلنا لهم خيط، ها هو هذا وهذا. يعني هادو فين داخلين؟ ها هما هادو، كما قلنا كيخدموا بال plus، هو هذا. والثاني عاوتاني الباب الاخر اللي هو قهوي هو هذا، وها هو القهوي عاوتاني هنا. مع من خدمناهم؟ مع الزرق. الزرق عاوتاني فين كاينين؟ كاينين هنا الوسط في ال prise الثاني. هادشي اللي كاين الخوت. وبالنسبة لهاد ال gaine، هذا ال gaine اللي كيخدم بالسخونيه، يعني هو هذا، باش كديروا خدمة نقية. ال plus ديالنا، ال plus اللي هو صحيح. يعني renforcé. ما ديروش شي plus اللي يكون ضعيف رقيق، ديروه plus غليظ باش كتخدم خدمة ديال الدوام. واخا غير خصنا عاوتاني واحد الخيط اخر ديالاش باش ديال الا كنتي غادي بطوموبيلتك وتسدات ما يطلع لكش الجاج. هذه بزاف كيغلطوا فيها الاصدقاء، يعني كينساو هاد l'option. كنهضر على المبتدئين، فاش كتسدوا الطوموبيل فيها الساروت خصو ما يطلعش الجاج. كيفاش دير ت activer هاد l'option؟ كت activer ها بهاد الخيط هذا، ها هو اللي كيجي على برا، ها هو هذا. شنو كتعطيه؟ كتعطيه courant contact، ها هو فين عطيناه courant contact. وباش كما قلت لكم الخدمة زوينة انك حاول ديما تخدم في بلاصة وحده. فاش كتخدم في بلاصة وحده كتهنى، كترتاح، وحتى الدماغ ديالك كيكون متفتح انك غتخدم هذا ال bricole بسهولة تامه. يعني كل ما سهلتي عليك الخدمة كل ما الامور كتوضح لك اكثر. بحال دابا حنا سهلنا علينا الخدمه، خدمنا في بلاصة وحده، يعني الخدمة جاتنا ساهله بحال شريب هذا الماء. وهادشي اللي كاين الخوت، هانت الامور ديالنا متضابطه، كلشي مريقل، كلشي مغيز. كنتمنى انني نكون شرحت لكم كلشي. دابا غنجمع هادشي بسكوتش باش نسيو. وحنا سالينا الاخوان. بالنسبة لل boîte هي فين فينيناها، l'installation ديالها هو هذا، سميطه تما لداخل، سميطه هنا، سكوتشينا كلشي، سميطه هنا عاوتاني. كي جاتكم الخدمة الخوت؟ قرب لكم الصوره. الله يسخر الجميع ومرحبا بالجميع، اللي بغى يجي عندنا مرحبا. دابا غادي نتيستيو السيال مع المقصد. اللهم يسر، الله يسخر الجميع. وتنتوما مرحبا بكم، تهلاو ليا في ريوسكم. السلام عليكم، ما تنساوش تبارطاجي.